السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي abonnés معنا جدد، نقول لكم مرحبا بكم في قناة الحقيقه، قناة شوبير ديزاد، وكاع شمال افريقيا اللي هنا، اللي هنايا ولاد الجزائر اللي هنا واللي في الخارج، فانك ما نساوهمش خوتنا، واللي في الغربة خوتنا. وين ما كاين جزائري في الغربة خويا وخوتنا وود الجزائر، له ما لنا، له حقوق هنا في الجزائر ما لنا حنايا. بالك باش نحبسوا الفتنة اللي الناس اللي جاو بيديروها. نعطوا مثل برك، نهار اللي داروا هاد القنوات تاع الفساد والفتنة ميبان شو الشخصية تاع البنادم. غادي نديرو الشخصية تاع البنيادم حنا، هذا ماشي الموضوع تاعنا، هذا الموضوع تاعي انا بنريح شوية من راسي بين نهضر الريال والبارسا. بصح شتينا غادي نهضر لكم شوية على هادو، غادي نعطيهم واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق. شو الشخصية تاع البنادم كي دايرة. نديرو بادو زكي، نديرو ماجر. ماجر هو وبالشيخ وهذاك بوحنيكه وهذوك الجماعة اللي جاو، نهار اللي بانوا علينا ولاو يحوسوا يفرقوا ما بين الشعب الجزائري، الاخوة اللي هنايا واللي في الخارج، المغتربين اللي في الخارج. وشوف الشخصية القوية تاع بادو زكي، لم الشمل، حوس باش المغاربة يقولوا الجزائر خاوتنا والجزائر يقولوا المغاربة خاوتنا. راك تشوف الشخصية القوية تاع البنادم كي دايرة. واحد شفته في ال commentaire قال لي تكذب علينا، قال لي قلت باللي النساء تاع l'équipe nationale تاع U18 مع تاع U18 تاع U17 تاع l'équipe nationale تاع النساء مع U17 تاع بارادو لعبوا في سيدي موسى. قال لي تكذب. حنايا الحمد لله يا ربي، حنا ما بغيناش نجبدوا هذو الصوالح، بصح mais قريت في ال commentaire نبين لها، تما ندير لك خاطرك. هاي لا وين ها ندير لك خاطرك خويا، ها راني ندير لك في خاطرك اخويا. شوف ها شوف ها شوف شوف في غردك خويا، هاي لا وين راهي. لو نزيدوك وحده في طبك، بالك ما تامنش، بالك ما تامنش خويا. نزيدوك وحده. هاي لو راهي قدامك خويا، ها تشوف، ها. هما لا وين راه. لو نزيدك وحده، هيا كاع ندير كاع نلمهم لك، غادي كاع نلمهم لك بتوع تامن. ها تشوف، ها عليك، ها غير تاع بارادو برك اللي يديروا يلعبوا كيما هاك. ها تشوف خويا، مانيش نكذب على خويا. normalement كاين مدارس كروية، كاين تاع غليزان، كاين في Alger نعرفو، كاين بزاف يديروا معاهم تربصات، النساء مع النساء والراجل مع الراجل، او انتم الراجل او مالكم هاو شوية. ها كاين مدارس تاع غليزان، كاين في Alger، كاين في وهران، كاين في مستغانم، كاين في قسنطينه، كاين في عنابه، كاين نساء مارسوا رياضة كره القدم. حي يروحوا يديبلاسوا، شرف كبير l'équipe nationale déplacer لعنابه، déplacer غليزان، déplacer سعيدة، déplacer بلعباس، تجي المستغانم، وهران، كاع قطر الوطن. ها انتم كاين غير رجاله تاع بارادو برك اللي يلعبوا مع النساء. ها برك ها الشيء هذه جبتها غير للسيد اللي قال لي يا ودي تكذب علينا ما عندكش. وانا واحد الصوالح مشان باغي نبينهم فاني، واحد الصوالح راني هدرتهم في les vidéos مش راني باغي نبينهم، رانا ساكتين. بصح نهار اللي نضرب 7 ايام و7 ليالي وانتوما تهترفوا. هذه هي. اليوم جينا نهضروا، ريحوا شوية. الريال الفريق الوحيد الذي لم يخسر لقاءات نهائية في النسخة الجديدة. الناس بالك اللي ما على بالوش، في النسخة الجديدة الريال مازال ما خسرش نهائيات، راه محط كما يقولوا حنايا، راه وين ما يوصل finale راه يشكل شبح اسود ل l'adversaire، راه يشكل شبح اسود ل l'adversaire. السر ما هو؟ السر في الادارة، في staff technique، السر في المدرسة الكروية. السر في المنهج اللي راهم يمشوا عليه. ناس اللي يامنوا بالاستمراريه، ماشي يجي نضربوا المثل، احنا على باين نجبدوا نضربوا المثل بالشيرات تاعنا، ماشي من يجي ماجر مستشار كما طرد ذاك طرد ذاك طرد ذاك طرد ذاك، كي بغيت تبدا انت حطمت كلش. هاك نهار الاول قلت لنا ودي انا باين نبدا من zéro، نبدا à zéro. طرد هذيك l'équipe اللي صنعها الحاج محمد روراوة، طردها وجيب لنا اللي طلعوا يلعبوا غير مع الطفلات، جيب لنا جواره اللي طلعوا يلعبوا غير مع الطفلات، طالعين يلعبوا غير مع الطفلات، يدوهم l'Afrique يبانوا باللي بيعافر سبع، بيعافر فيل يقول دروك هذا تربى غير مع النساء. انت غدوه ان شاء الله غادي تهودوا l'Afrique يولي يشوف بوندوندا، يسموه بوندوندا ولا ما يسموه اسمه تاعهم هذوك. غدوه ان شاء الله من يشوفوا غوريلا يخاف ما يلعبش، ما يدخلش كاع للستاد. بركة بركة بركة، الله يرحم الشبابي. انا نهضروا مقلوبنا والله ما نقصروا، كيما نهضروا، وهذه استمرارية والعمل كيما يقول لك السهر على افراح الانصار والمحبين للريال مدريد. المدرب زيدان اللي عطاه نكهة، رانا نشوفوا حنايا trois finales سي محمد و champion، trois finales داها و champion. السنة قلع بكري، ما نحقروش البارسا، البارسا عندها عقلية تاع ديازال، البارسا كي تحمى تقلع. انا ما تهبنيش هذه الخسارة تاع البارسا ولا، بصح البارسا عندها عقلية تاع ديازال كي تحمى تقلع. اما لا نعاودو نولو كي نعرفو حنايا الريال كيما يقول لك الريال مدريد راه في هذا انجح نادي في هذه السنوات الاخيرة، انجح نادي في هذه السنوات في القرن 21، راهو انجح اللقب تاع انجح نادي في هذه السنوات الاخيرة. يملك كيما يقول لك لقب 11 لقب قاري، منها 5 كؤوس في الدوري ابطال. الدايم متحصل على 23 champion، 23 champion، ماشي coupe d'Europe ولا، دايها محليا، دايها اوروبيا، ودايها عالميا، كاس العالم تاع القارات. الناس اللي خدمت، الناس اللي عندها منهج، عندها استراتيجية، عندها من يجمعوا على الحق، ما يجمعوش يدلوها فلان ما فوطاش عليك، فلان كان contre عليك، جاتو نحاوزوه، فلان منا قرباش هدر، قرباش دار، جايبين مخلي الخدمة وقاعد لاهي في الغاشي، شي تهدر شي تقول. اخدم الناس تسكت، كي تخدم الناس تسكت. بصح مادامك ما خدمتش جاي بغيت تحاسب الناس، ما غادي دير والو ولدي خويا. تما انت دراري، انت الناس جابوك دراري يقصروا عليك. عاودوا نولوا الريال، حنا نضربوا الامثلة، انا نضرب الامثلة بالناس اللي تخدم، الناس اللي تبغي المهنة تاعهم. حوس على الدراهم، الدراهم من بعد يجوا، خدم وخدم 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 ومن بعد يجوك الدراهم، خدم من بعد يجوك الدراهم. نتوما بغيتو تدوا الدراهم لا خدمة لا والو، جيتو هكا جمعتو. ايا حنا شكون الشيكور عندنا شواكره هما اللي دارونا، ايا نخاونو، ما كاش اللي يهدر معنا، غادي يبغوا يهضروا معنا. كاين شواكره شيكور مكاش. الشعب الجزائري العربي بالمهيدي قال لهم قيسوا الثورة للشعب يحميها، l'équipe nationale حنا اللي نحموها، وحنا نديرو شا نبغو، الشعب يدير شا يبغي، ماشي واحد ولا زوج يديرو شا يبغو، حنا الشعب نديرو شا نبغو. هذه هي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، ونهدوها للجيش الوطني الشعبي وكاع ولاد الجزائر اللي حامينا بلادنا اللي هنايا واللي في الخارج، ونهدوها للجيش. نقولوا الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء تاع واجب الوطني، والله يرحم الشهداء تاع الثورة تاع جبهة التحرير الوطني. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وربي يحفظكم.